يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. الآية اللي بعدها: لا تمدن عينيك، لا تمدن عينيك، لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم. شوف كيف بعض الآيات في سورة طه: لنفتنهم فيه، في طه. وفي هذه السورة: لا تمدن عينيك. يقول أنا أشعر أن الله يكلمني، يقول انتفضت، انتفضت، يقول انتفضت، يقول صرت تبكي، يا رب سامحني. لاحظوا، ترى ما هي مسألة علاج، مسألة تعظيم لمن يكلمه، من أعطاه القرآن. ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك. يقول خلاص، يقول ماني قادر، أبكي أبكي. يا جماعة مشكلة كانت معاه 6 شهور 7 شهور بسبب دوامه الجديد أو مكان عملي يعني. يقول الآية هذه صرت أرددها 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 وأنا راح الدوام، في الدوام. يقول تعاملي كله مع النساء يعني. يقول أنا شغال من يوم أتين ولقد آتيناك 7 من المثل، وغلق المعاملة. سبحان العظيم، لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا. يقول أشعر قرن يثبتني. يا سلام. يقول أشعر بسعادة مفقودة لها 4-5 شهور. يقول في غضون يومين. يقول ثم يأتي الابتلاء، فتنة. يقول سبحان الله، تدخل واحدة يعني ما أدري إيش تبغى، يعني هي جاية ما أدري إيش تبغى، يعني لابسة ولا حاجة، وسبحان الله يعني كل اللي كانوا موجودين يطلوا فيها يعني. يقولوا أنا والله، يقول يوم ما دخلت يقول أنا لا تمدن عين، لا لا، الله يقول لي لا تمدن، أداني القرآن والله ما مد عيني، لا تمدن عينيك إلى غلقت المعاملة. هي تكلم وتقول ليش ما تطل فيها. يقول سبحان الله، وأنا أقول لها لا تمدن عينيك إلى ما، هي تقول الله يثبتك. الناس تعرف الحق يعني. يقول لي هو يكلمني، يقول لي الموقف هذا ما أنساه. يقول كل يوم مهما عظم الابتلاء يجي القرآن يثبتني. يقول كيف أنت تعيش بدون قرآن؟ موقف بسيط ممكن تشوفه بسيط لكنه عظيم، بسبب أن هذا الشاب هذا الشاب يستعظم أمرا من الذنوب، تمام، وخايف على شيء ثمين أعطاه الله إياه. ممكن أنت تشوف الموضوع بسيط جدا يعني ما يحتاج له هذا كله تستغفر وكذا. لا لا لا، المؤمن يصل لحالة مثل ما ذكر ابن عباس أو ابن مسعود، يقول يرى الذرة كالجبل من الذنوب. لما يشعر كلما اقترف من الله، كل شوف، لا تقارن تفكيرك ودرجة إيمانك بالآخرين. في ناس معانا الآن في البث من المسلمين والله ما ينقصهم من أن يدخلوا الجنة إلا أن يموتوا فقط، يعظمون الله تعظيما عجيبا، تجدهم في كل شاردة واردة الله أكبر، أوامر منفذة. فهذول تستفيد منهم. إما أنت الدرجة الإيمانية اللي وصلت لها إنك أنت تشوف إنه استغفار وخلاص والله غفور رحيم ونحسن الظن بالله، جيد. لكن في ناس ترى يخافوا، وهؤلاء أقرب منزلة من الله سبحانه وتعالى.